انا ضعيف يا رب، مش عارف اعمل ايه. جت امسك فيها. لو انت عايز تتوب بجد هيحصل ايه؟ هتلاقي ربك عز وجل، مش انت عاوز تتوب؟ هوديك انا. يا عم قوم قول يا رب، قوم ناديه. قم وتب، قم وعد، قم وارجع على باب الله، أنت على خير. قال الله: أذنب عبدي ذنبا وعرف أن له ربا يغفر الذنب ويقبل التوب فإني قد غفرت له ما دام على ذلك. لا بأس أن تبدأ من جديد. انت النهارده فوق، بكره هتبقى تحت. اقسم بالله لو ربنا تولى امرك كل حاجة اتحلت خلاص. ازاي يا ابني تخش النار وانت عندك رب لو عزمت على ان انت تعمل حسنة وما عملتهاش هيكتبها لك، ولو عملتها تتكتب لك 10، وممكن تضاعف ل20 و30 و40 و50 لغاية 700 ضعف، وبعد ذلك والله الله عز وجل يضاعف لمن يشاء. هتخش النار ازاي؟ هتخش النار ازاي وهو بيبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده من النهار ليتوب مسيء الليل؟ هتخش النار امتى؟ الصبح ولا بالليل؟ ما هو على طول. هتخش النار ازاي وربنا سبحانه وتعالى يبدل السيئات حسنات لمن تاب، وربنا سبحانه وتعالى يقبل توبة العبد ما لم يغرغر؟ ازاي هتخش النار؟ ما انت لازم تخش الجنة. انما لما تقرر بجد ان انت تسيب كل ده، لا، انت ممكن تخش النار. همهد ليك عشان تتوب. نسأل الله عز وجل أن يمهد لنا السبيل إليه. يعني طالما أن الإنسان إذا أذنب تاب، الله سبحانه وتعالى يقول إذا تاب غفرت. خلاص، قاعدة. ذنب، ذنبين، 100، 200، أهم شيء أن الإنسان يتوب. عبادي من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، ومن أتاني يمشي أتيته هرولا. لا تحزن إن كان مشيك إلى الله بطيء، ولكن أنت أعظم ممن توقف مسيره. لا تحزن إن كان سيرك إلى الله بطيء، أنت أعظم ممن شلت أركانه فلم يسير إلى الله. ومن أتاني يمشي أتيته هرولا. كل حاجة في الدنيا إلى زوال. قبورنا تبنى ونحن ما تبنى، يا ليتنا تبنى قبل أن تبنى. انت كل عمرك ده كل يوم بيفوت يا ابن آدم، إنما أنت بعض أيام، إذا ذهب يوم ذهب بعضك. عمرك ده كله كده بيجري جري، مش هتحس بيه. فجأة هتغمض عينك تفتح تلاقي نفسك 60-70 سنة، فجأة تلاقي نفسك بتقابل وجه كريم. عمرك أغلى حاجة في حياتك. انت النهاردة فوق، بكرة تحت. فإني قريب، أنا قريب قوي منكم، أنا أقرب لكم مما تتخيلوا. إني قريب، يعني المفسرين قالوا زي ما واحد جنبي مثلا أقول له إيه، هات لي الكتاب ده، اتفضل الكتاب أهو، بس فإني قريب، يعني أنا قريب منكم قوي. أنت مبهدل نفسك ليه؟ أنت إيدك اتجرحت وفي مستشفى جنب بيتك، تروح مستشفى في محافظة تانية ليه؟ ملطم نفسك ليه؟ فإني قريب، طب ما تجري عليا. أجيب ده، أجيب مضارع مستمر، أنا ما ببطلش إجابة. يمينه ملأى لا تغيضها النفقة صحاء الليل والنهار. من الكلمات اللي بتزلزل قلب الواحد، يعني يمين الله نازل منها عطاء لا شلالات عطاء ليل نهار، ليل نهار. ما تاخد نصيبك، ما تقف على بابه. أجيب دعوة، مش أجيب دعاء، دعوة يعني ولا دعوة هتضيع عليك. أجيب دعوة الداعي إذا دعان. إذا دعان دي يعني أنتوا عارفين يا جماعة، يعني ربنا بيحب لحظة إنك ترفع إيدك وتقول يا رب. ربنا بيحب ده. ربنا عشان كده عمر بن الخطاب كان بيقول كلمة جبارة، كان يقول إني لا أحمل هم الإجابة. أنا عارف إن ربنا قريب مجيب، وإنما أحمل هم الدعاء. إن الإحباط بيخليني ما أدعيش، والشيطان ماسكني بقى مش ونفسيتي مقفولة ومش قادر، ويعني طب يعني هو ربنا فعلا ممكن يداني بسرعة ولا قدامي سنين؟ يا عم قوم ادعي، يا عم قوم قول يا رب، قوم ناديه، قوم ناديه. فإني قريب. ده كلام مين؟ كلام الله. أجيب دعوة الداعي إذا دعان، ده كلام الله. فليستجيبوا لي. أنت عايز نستجيب ليك؟ استجيب ليا. يعني استجيب لي يعني أعمل إيه؟ أول ما تحس إنك عايز تتوب، أيوة بكرة توب. قال لك بكرة. توب بكرة. لا، توب حالا. بص بقى، في لحظة كده. استغلها اللي استغلها فنجا، وما استغلهاش حد فهلك. فهلك. يا جماعة ما تخلوناش نعيط بقى. والله العظيم انا، والله العظيم شفتها مئات المرات. هي لحظة، بص، المركب بتغرق وفي حاجة هتعدي عليك مدتها ثانية، يا تمسك فيها وتنجو، يا الحاجة دي عدت وراحت وانت غرقت. انت بتسمعنا دلوقتي، استشعرت رغبة في التوبة، توب. والله لو اتاخرت احتمالات توبتك بتقل جدا، بل قد تنعدم. جت امسك فيها. والله يا ابني انا بقول لك مش شغالة دي، تمام؟ يا ابني والله العظيم انا بقول لك انا جربت الطريق ده والطريق ده، اقسم بالله ما في مقارنة، اقسم بالله ما في مقارنة، ما فيش مقارنة. انت عارف طب انا هكون امين، لو كان في مقارنة مثلا 70، ده عند مثلا 70 وده 30، كنت هقول لك تمام. انما انت بتتكلم عن حاجة حلوة بنسبة 100%، ولو فيها تكديره تبقى مني انا، وحاجه وحشة بنسبة 100% عليا وعلى كل اللي حواليا. قال يا رسول الله رايت رجلا قد عمل الذنوب كلها وهو في ذلك لم يترك حاجة ولا داجة إلا أتاه. ما اخترعوش ذنب في الدنيا اللي رايح واللي جاي إلا وعملته، هل له من توبة؟ فالنبي صلى الله عليه وسلم قال له إيه؟ شوف سهولة الإجابة. يعني قال صلى الله عليه وسلم، أنا فكرني يا شيخ برضه لو طلعت. ومن يحجبه عن توبة؟ وقال نعم. قال نعم، ومن يحجبه عن توبة؟ اترك السيئات وافعل الحسنات يجعلهن الله لك حسنات جميعا.